عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم شهوات حليمة كحمان. مرحبا بكم معايا في القناة. نتمنى تكونوا بخير وبأحسن الأحوال يا ربي، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم بصحة وعافية. كيف وعدتكم ان شاء الله اليوم غادي نحضروا واحد الكلاص يعني بالبسكوي كيجي غزال بزاف، وهكا كيعجب الوليدات. بالنسبه لي انا وليداتي بسلامتهم ما خلاوش عجبهم بزاف. درتو بثلاث نكهات وبطريقه مبسطه جدا، وحتى المقادير بساط يعني تقدروا تلقاوهم يعني موجودين. وكيف دائما نمشيو للمقادير وطريقه التحضير. بسم الله. بالنسبه للمقادير كيف كتشوفوا هنا عندي بسكوي، اي بسكوي يكون على هذا الشكل مربع، يعني اي بسكوي متوفر يعني موجودين. هاد لي بسكوي عندي هنايا الكريمه ديال الخفق بارده، وعندي كاس ديال الحليب المحلى اللي حضرته معكم، اللي انا سبق لي حطيته في القناه. غنحط لكم الرابط ديالو باش تشوفوا الطريقه ديالو كيفاش. يعني كيف قلت ثلاث مكونات، وكيجي هاد الكلاص بسكوي غزال. في الاول كناخذوا الكريمه ديال الخفق، يعني كنكونوا دارينها من قبل في المجمد، يعني غير باش كتبرد لينا شويه باش تطلع لينا دغيا. بالنسبه لهاد الكريمه راه شويه حلوه ماشي حلوه بزاف، داكشي علاش غادي نضيف غير كيف كتشوفوا هنا عندي كاس ديال الحليب المحلى. وكيف سبق لي ذكرت في الفيديو الاخر، يعني بالنسبه لهذا الحليب المحلى راه طريقته سهله وكتقدروا ديروا به اي وصفه، خصوصا اللي كلاص كيجي به لذيذ وكيجي به زوين يعني احسن من السكر. هذه طريقه معروفه في اللي كلاص كنعملوا فيهم نيسلي، وهذه يعني وصفه كيف قلت يعني تقدروا تعملوها في المنزل وكل شيء تقادوه في المنزل ديالكم. هنا كيف كتشوفوا كنطرب مزيان يعني حتى كنحصلوا يعني حتى كيطلع لينا يعني الكريمه ديالنا كتطلع صافي. هنا غادي نقسمها على 3 حصص. بغيتو نتوما ديروا اي نكهه تفضلوا ديروا، انا يعني فضلت ندير غير ديال وحده بلا فاني، وحده بالنكهه ديال الشوكولا، وحده بالنكهه ديال غادي تشوفوا ان شاء الله بالسيرو ديال الشينغوما ولا ديال بحال الكراميل. هنا غادي ناخذ الكاكاو، يعني الكميه يعني القوام اللي بغيتو، يعني بغيتو يكون شويه اللون ديالو شويه ناصع ولا خفيف. انا هنا وليداتي كيبغيو شويه كيكون فيه الشكلاط. صافي غادي نطربو مزيان. كيف قلت هاد الكلاص ولا هاد الجيلاتو كيعجب الوليدات وكيتباع بحالو تقريبا، يعني بحال يعني راه كتشوفوا في الاسواق. وهذه مناسبه يعني تقدوه في المنزل ديالكم، وصدقوني وليداتكم غادي يبداو يقولوا لكم نعملوه ليا. بالنسبه ليا انا بسلامتهم راه كلاوه، غنعاود ثاني نعملو ليهم، وكيكون مشبع مع ديك البسكوي اللي فيه كيشبعهم. صافي هنا كيف كتشوفوا ضفت واحد المعلقه ديال الكاكاو باش يجيني غير القياس اللي بغيت، وغادي نضرب. طبعا بالنسبه لكيفاش غادي نعملو غادي ندير غير هاد الليمون اللي كيكونوا ديال الالومنيوم اللي هما يعني عمليين هكا تعملوهم، ومن بعد يعني اما تغسلوهم يا اما ترميوهم، المهم ما كيطرى ليهم والو. كيف كتشوفوا كناخذ البسكوي ديالي كنغطسو في الحليب وكنوضعوه هكا كنستفو، وكيف قلت راه ساهل يعني ما فيش بزاف المراحل، يعني غير هادو اللي كنعملوهم هكا يعني راه ضروري باش يجيكم الكلاص ديالكم البسكوي. صافي انا بعد ما استفتهم غادي نوضع الخليط ديال الكلاص ديالي هكا، كنحاول انني نوزعهم على البسكوي اللي عملت. وكيف سبق لي ذكرت بامكانكم ديروا اي نكهه، يعني ديروا بالحامض ديروا بالفخاز، اي نكهه كتفضلوا، ماشي ضروري هاد النكهات. انا غير حيت مع وليداتي هادوما يعني ما كيبغيوش دوك يعني النكهات اللي يكونوا فيهم طريفات بحال الا درت هكا بالخوخ ولا هادي ضروري ما كيكونوا طريفات. صافي هنا بعد ما وضعت الخليط ديال الكلاص ديالي كنعاود ثاني نعمل البسكوي، وكان هكا نعملو في الحليب وكنستفو الفوق.
غير صدقوني غير جربوه كيجي غزال غزال. يعني نغيروا من لي كلاص ولا الجيلاتو اللي موالفين نعملو. انا راه سبق لي حطيت في القناه يعني العام اللي فايت يعني لي كلاص يعني هكا في الاكواب. وهاد المره يعني عملت هادو اللي بالبسكوي. ان شاء الله غادي نبقى نحضر معكم لانواع لي كلاص اللي كيكونوا ساهلين وهكا في المتناول الجميع، والوليدات بحال هاد الشيء راه كيعجبهم ومبردين اصلا. صافي هنا كيف كتشوفوا غطيته ببلاستيك غذائي وغادي ندخلو للفريغو طبعا المجمد. هنا بالنسبه للسيرو هذا اللي قلت لكم، هذا يعني هو السيرو اللي كيكون فيه واحد المذاق ديال ماشي الكراميل، يعني ديال الفانيد كنقولوا على الاصح، يعني ديال الفانيد ديال الشوينغوم، يعني ديال المسكه. كيجي زوين بزاف. هذا راه كيتباع عند حنا عندنا المحلات ديال الشناوه. هكا تعملوا به لي طاخت لاي حاجه كديروا حتى في الكيسان. كيف كتشوفوا هنا وضعت جوج معلقات وخلطت غير بالمعلقه باش يجيني هكا، يعني ما يجيش ممزوج بزاف، يجيني هكا مغبغي. كيف كتشوفوا راه واخا تشوفوا الخليط شويه خفيف ولكن راه كيجمد. حنا غرضنا يعني بغيناه يجمد. كتعرفوا الكلاص يعني كيكون خاصو ماشي بحال الكريمه اللي غنعملو فوق الكاطو ولا فوق الحلوه، خاصها تكون شويه شاده في راسها. صافي كيف كتشوفوا كنوضع نفس العمليه في الاول البسكوي في الحليب وكنستفو، عاد كندير الخليط ديالي ديال الكلاص وكنوضع طبعا البسكوي من الفوق بعد ما كنوضعو في الحليب. صافي هنا طبعا غادي نعمل ليه كذلك الكيس الغذائي وغادي ندخلو المجمد. هنا بالنسبه للكريمه اللي هي يعني ما فيها حتى شي نكهه، انا عملت فيها غير ساشي ديال لافاني. صافي يعني ما درت فيها حتى شي نكهه اخرى من غير ساشي ديال لافاني. صافي هنا درت نفس العمليه كيف كتشوفوا البسكوي وكذلك الكريمه، وغنعمل كذلك البسكوي من الفوق وغادي ندخلو يعني الثلاجه عفوا باش يعني يجمد ليا ويتلج. دائما نعملو الفيلم اليمونتير. صافي وندخلو الثلاجه حتى كيجمد يعني في المجمد. هنا بعد ما مرات واحد تقريبا 3 سوايع كيف كتشوفوا هنا بعد ما جمد، وكيف كتشوفوا راه كيخرج لينا كميه لا باس بها. بالنسبه لكم يعني تقطعوهم وتعملوهم في علب هكا وتحطوهم في المجمد الوقت ما بغيتوا لوليداتكم ولا ليكم تجبدوهم. انا غنقطعهم امامكم وغادي تشوفوا يعني كنقطع يعني حاولوا غير بشويه. صدقوني كيجيو غزالين غزالين. يعني كيف قلت لكم انا وليداتي راه عجبوهم يعني وتقاداو. غنعاود ثاني نقادهم ملي كيجي الشكل ديالهم زوين حسن من ديال اللي كيتباع. المهم كنعرفوا اشنو كنعملوا فيهم، حاجه كديرها في المنزل ثاني حاجه زوينه. يعني كتستمتعي وانتي كتقاديها وفي نفس الوقت يعني لوليداتك كيشوفوك يعني كتقادي شي حاجه اللي غادي كتعجبهم وكيبغيو ياكلوها. هنا بالنسبه لهذه اللي فيها يعني اللي فيها السيرو ديال الفانيد، ولا هنا ما نقولش الكراميل هو الكراميل العادي اللي كنعرفوا. هنا كنقول الكراميل هو الفانيد. يعني كيكون فيه حتى هذا السيرو كيكون فيه المذاق حتى ديال المسكه. يعني راه متوفر عند المحلات ديال بالنسبه للناس اللي عايشين هنا في ايطاليا، محلات ديال شينوا يعني في لي سوبر مارشي ديالهم راه موجود وبثمن مناسب.
يعني انا بالنسبه لينا خديته غير بجوج الاورو، وقرعه راه كدير لك مده، يعني ما غتستعمليهاش بزاف. بالنسبه دابا الحال سخون، يعني راه تقدري ديريها هكا مع الحليب، غير مع الماء، يعني مع الماء، يعني بحال شي مشروب هكا. صافي هنا كيف كتشوفوا هنا بعد ما قطعتهم، هنا كيف كتشوفوا انا عملتهم، غنعملهم في هاد يعني البواطات ديال الثلاجه. غادي نعمرهم، وغادي نخلي غير اللي غادي ياكلوا ليا دابا، حيت ضروري ما ترجعوهم للمجمد باش ما يسيحوش ليكم. وصافي هذه هي الوصفه ديالنا ديال اليوم. وإلا عجبتكم كيف دائما ديروا جيم، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه وشكرا على المشاهده، الى اللقاء.